عايز رأيك ايه يا استاذ طارق في السوق دلوقتي؟ حالة الذعر المسيطرة على كل المستثمرين؟ والله الوضع الحالي في السوق خارج عن التكنيكال تماما، في حاله نفسيه مسيطره، طبعا تخوف من القادم في 30/6، حاله من التوتر السياسي مؤثره ببانيك وذعر شديد في السوق. انا شايف ان لو حللنا السوق ما ينفعش نحلله تكنيكال خالص، لان اللي مسيطر على السوق مش وضع طبيعي. احنا اللي فيه دي هي قوه قاهره اللي ما يقراهاش تكنيكال، يعني القوه القاهره في السوق دلوقتي ده شيء ما يقراهوش لا تكنيكال اناليسيز ولا تحليل مالي او اساس ما يقراهوش. انما اللي انا اقدر اقول عليه ان المؤشرات ممكن تكون قاريه ان احنا الاسهم وصلت الى مناطق تشبع بيعي مفرط، والمناطق البيعيه المفرطه دي لازم السوق في يوم من الايام بيتخطاها لما بينتعش السوق. ده جايه استمرار الحال من المحال، ان هو هيجي وقت ان شاء الله وتعدي الامور على خير ان شاء الله رب العالمين ويعود السوق للارتفاع مره اخرى. اذا اللي انا عايز اوصل اليه وعايز اخلص اليه ان اللي بيبيع دلوقتي انا شايفه انه خلاص هو كده ختم على الخساره. الخساره فادحه، انا عارف انك تطلع دلوقتي يعني معنى كده خلاص انت خسارتك بقت رسمي بشكل خلاص انت صدقت عليه. واعلم ان لو اي شيء حصل ممكن يحصل اي قرار سياسي يحصل لمش حمل ان شاء الله. ممكن خد بالك ان في قضيه المفروض ان انا القريب العاجل اللي هي خاصه بالضرائب الدمغه دي، ممكن يطلعوا لي فيها اكثر من سنه من 11 بند سنه قانوني يجعلها للدستوريه، وده ممكن يكون خبر ايجابي حتى لو بشكل مؤقت. اذا انا شايف ان بما ان حتى الاسهم في الوقت الحالي وصلت مؤشراتها ان هي البيع مش بس ذروه البيع او ده تشبع بيعي مفرط اللي تقريبا ما شفناهوش. يمكن بيفكرنا بفتره 2008 او فبراير 2009، حتى من مايو 2008 وشكل الافراط في البيع كان في فبراير 2009. انا عايز افكركم بالمرحله دي السوق طلع والناس طلع بشكل عنيف جدا، قعد فتره بيطلع والناس مش قادره تخش من فرط الصعود، فممكن السوق يطلع بشكل سريع. فالنصيحه الى الناس انا رايي تقفلوا الشاشه وتقفلوها كده لكن تبيعوا دلوقتي. انا شايف ان درجه المخاطره في الخروج اكبر كتير، يعني انك تخرج دلوقتي درجه مخاطرتها اعلى كتير من انك تبقى في السوق. انا شايف البقاء في الاسهم الحاليه، البقاء او الاحتفاظ بيها ده اقل تقدير ان ما كانش يبقى في شراء بشكل تراكمي او بشكل متدرج. انا انصح بالعكس في المستويات دي انك تشتري بشكل متدرج على متوسط المدى. ده لاحظناه النهارده وامبارح مع الاجانب النهارده المؤسسات الاجنبيه بتشتري، مش النهارده بس على فكره، يعني في الاونه الاخيره ابتدى يخش المؤسسات الاجنبيه بالذات بتخش تشتري وتنتهز الفرص. الاسعار وصلت لمراحل بيعيه مفرطه يمكن ما شفناهاش في التاريخ. بتفكرنا اكثر كمان من الازمه العالميه اللي كانت من 2008 ل 2009 اللي مر بيها السوق. انا شايف ان هي اكثر منها كمان في الهبوط العنيف اللي احنا يعني بيمر بيه السوق دلوقتي. حضرتك رايك ان احنا نسكت كده ونبعد ان احنا نبيع ونشتري كمستثمرين عاديين، ولا البورصه نفسها اللي تاخد القرار وتقفل في الفتره دي؟ لان احنا والله لسه عندنا 13 جلسه تمام. في التوتر ده. انا شايف ان قرار اغلاق البورصه انا دايما ضده، يعني ان السوق ينغلق بسبب ما، لا انا ضده. لكن انا مع اقتراح كان قاله احد الخبراء المحترمين اللي بعتز بيهم يمكن الاستاذ وائل عنبه، انا سمعته الحقيقه وانا مش فكرتي لكن انا سمعتها منه الحقيقه وعجبتني. قال طب ما احنا في الفتره دي بما ان حاله الذعر ده دائمه، طب ما نقلل الحدود السعريه نعالج الموقف. انا بنادي الشركات برضه انها تطلع زي ما البورصه بتيجي تسائل الشركات في حاله صعود السوق، مجرد ان السهم يطلع بشكل طفيف او يطلع بشكل وكانه في تلاعب، تسال ان هنرجع الاحداث الخبريه. طب هل عايزين بقى حاله النزول في حاله الافراط في البيع ديت؟ يمكن الناس تصحى شويه لما الشركات تفصح عن حقيقه امرها. هل هي الشركات هناك من الاحداث الجويه الخاصه بالشركات نفسها ماليا يستحق هذا الوجود؟ فانا اعتقد لو دي برضه اجراء من قبل الشركات انها تفصح به. اما فيما يتعلق بالبورصه انا برى ان نقلل الحدود السعريه خلال الفتره دي حتى لو 2%،
بحيث ان يبقى بشكل بدل ما نبقى الاسهم بتنزل اللي هي عنها ال 10% بتنزل لغايه ال 10% وبيبقى على مصفر الطلبات والسهم على ال 10% واحد في الشيء وبيجي يقفل على قرب ادنى سعر. فاحنا لو احنا عندنا يعني للاسف احنا عايزين 30/6 ده يجي بكره. ف يعني عندنا اكثر من اسبوعين لو فضلنا نبقى كل يوم 10% هنوصل لمراحل هتتاكد. وخد بالكم ان اكثر من كده تاكد في استثمارات المستثمرين احنا بنقضي على هذه الصناعه، بنقضي عليها. ويمكن الفتره اللي فاتت انا كل يوم اسمع ده مشوا 18 موظف، ده مشوا مش عارف ايه. فيعني دي بيوت يعني بتاكل وبتشرب. فنصيحه ان انا ارجو من القياده اللي ماسكه اداره البورصه انها تسعى في انها او اسرع ما يكون ان احنا نعمل الاجراء ده على الاقل التقدير ان احنا نخفض الحدود السعريه. بنصح الناس بقى، ما هو دي الحاله اللي يمنع الصعود الهبوط العنيف. الناس تهدأ بس دي مش انا بتحكم فيها لان الذعر اكبر منا كلنا. الناس وانا انصح الناس ان هي ان ما كنتش هتشتري اقفل الشاشه وروح، لان بالتجربه الاسهم لما بتوصل لمنطقه الافراط ممكن تقعد فيها فتره ما قلناش حاجه، لكن اعلم ان السوق هيمر على المناطق اللي انت فيها دي ويطلع فيها في يوم من الايام. طيب هتيجي تخاطر دلوقتي وتبيع سهمك عشان متصور انه هتاخده من تحت؟ طب ومين ادراك ان ممكن يحصل اي قرار سياسي يلم الشمل والدنيا تهدأ؟ ممكن ده يحصل في اي وقت. فالنصيحه الى الناس ان هي تهدأ وتتوقف عنه، وربنا والله يوفق. والحقيقه يعني دي نصائح انا مش شايف ان هي يعني السوق ما ينفعش حل فني، ما ينفعش فني، لان التحليل الفني ما بيحلل اوضاع طبيعيه. احنا في اوضاع غير طبيعيه بيقرا سيكولوجي على السوق السيكولوجي المسيطره هي الفن الذوق. فالله الموفق وان شاء الله انا اتمنى من الله ان هو يفك الكربه دي عن البلد، مش السوق بس، عن البلد كلها ان شاء الله. ويا رب يوفق الجميع ان شاء الله. اتفضل.